تفتكروا ليه المكان ده عامل الضجه دي كلها في الكام يوم اللي فاتوا دول؟ وهو بيعمل سماش برجر بس وسندوتشات تشيكن. فهنعرف بقى دلوقتي ليه المكان ده عامل الضجه دي كلها مع انه منيو عادي. وانا اصلا من عشاق السماش برجر، ومين فينا ما بيحبوش؟ المكان ده تقريبا بقاله اكتر من اسبوع كده فاتح، بس بجد اتصدمت من الكواليتي. بعد ما بينزل باللحمه على الجريل وبيتعمل لها سماش، بعدها بينزل عليها بالملح الفلفل، وبعد ما بتستوي بيقلبها على الجنب التاني. كلنا عارفين الخطوات دي. كان بقالي ياما قوي ما صورتش سماش برجر، لان في اماكن ياما قوي بتعمله، فما حسيتش ان في حاجه مميزه ممكن اصورها لكم غير لما لقيت المكان ده. هنا بقى الاونر لما يعمل لك الاكل بنفسه. البن بقى هما بيحطوه على الجريل بالشكل ده على درجه حراره قليله عشان العيش يبقى بيقرمش كده واخد كراسه. تعالوا بقى نشوف الاوردر كده وهو بيتفنش، عشان انا بقيت جعان قوي. منظر الاكل الصراحه يجوع. احنا طلبنا كذا حاجه كده، تعالوا نجربوها. اول حاجه بقى وهو اللي تشيزي مشروم، طلبته دبل وهو في منه السنجل والدبل. ده بقى بيبقى فيه 2 سماش برجر مع شيدر ورانش وجبنه كريمي وكراميلايزد اونيون ومشروم. تسويه السماش مظبوطه، واللي احلى من كل ده هي اللحمه اللي مستخدمينها. انا دلوقتي بس عرفت ليه مكانين يبقوا بيعملوا نفس الحاجه بس مكان يتفوق عن التاني. بجد يعني ساندوتش عالمي. عايزه جامد قوي. والله جامد قوي. لا عليك. والله. وده بس في حاله واحده، لو المكان ده بيقدم كواليتي كويس. ساندوتش بيبقى مخدوم قوي، ممكن ساندوتش واحد دبل يشبعك. هو دبل اصلا، انا حاسه تريبل مش عارف ليه. خطير تحفه. عندهم كمان سبيروس باتس في صفقه لسه جايه لهم ما شاء الله، يعني ساحبين اللي في السوق كله. تقريبا الناس دي احلى طعم. الابيتايزر جربنا تشيزي هاليبينو فرايز، ودي بتبقى عباره عن بطاطس كرينكل وهاليبينو وشيدر صوص وباربيكيو. طعمها تحفه بجد. واحلى حاجه كمان ان هم مستخدمين فراخ نسايل مش عجينه. صوص الشيدر برضو عندهم حكايه. شكله عامل ازاي اصلا؟ جربنا كمان برضو البيف. ده بقى بيبقى عباره عن بيف بيكن واتنين سماش برجر وصوص شيدر وموتزاريلا ستيكس للدبل، عشان في الاخر ده يبقى شكله. تعالوا نشوف طعمه عامل ازاي. الموتزاريلا ستيكس مع الشيدر صوص مخليها الطعم حلو قوي. طعم اللي تشيز ريتش قوي، هيعجبك لو انت بتحب الحاجات اللي زي كده. بجد الساندوتش ده انا هروح له على طول لما ابقى عايز اكل برجر بقطعهم كتير. ساندوتش عالمي غرقان جبنه بمعنى الكلمه. صراحه مليان ايه رايك بقى في الاكل بامانه؟ بجد والله بامانه. بجد والله ده جودزيلا. تعالى يا احمد. تعالوا بقى ندخل على اخر ساندوتش وهو الجودزيلا. ده بقى شكله بيبقى فيه خس وتركي مدخن وستريبس وصوص رانش وشيدر. القطعم كلها واضحه وحاسس بيها، بس لو كانت صدور فراخ كانت هتبقى احلى بكتير من الستريبس. انا كاجوال السماش برجر اللي فاتوا دول عجبوني قوي. المكان ده بقى انا هقدر اقول لكم ان دي مش هتبقى اخر مره ليا انا اجربها. احلى حاجه ان هي نسايل فراخ، مش ناجتس ولا عجينه ولا اللي هي بتبقى مفروم دي. المكان هتلاقوه زحمه على طول كده، فحاولوا تروحوا بدري. والمكان ده بقى هو لغم اللي موجود في 2 شارع الشهيد الطيار محمود شاكر.